السلام عليكم، نهاركم مبروك. كي راكم؟ لاباس؟ غاية بخير، صحة بخير ان شاء الله. كي يوصلكم الفيديو هذا كامل تكونوا بخير ومهنيين وباحسن الاحوال وباش ما تمنيتو. نهار جديد وفيديو جديد. اليوم كما راكم تشوفوا تكمله كرتونة رمضان. ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا لينا وللجميع يا ربي. وكما نقولوا جود ما موجود. انا بغيت نشارك معكم، يعني شحال من وحده قالت لي شاركينا باي حاجة، والدنيا هانيه خواتاتي. هنا يعني تكمله كرتونة رمضان، يعني الحوايج اللي زدت حيدتهم هادو الحوايج. شوفوا باش نكون صريحه معاكم، انا مازال ما شريتش كيما نقولوا هكا الحوايج الضرورية. كاين الحوايج كل مرة كيما قلت لكم نخطف شي حاجة، نخطف شي حاجة ونقلع على روحي. الدنيا هانيه خواتاتي. وهذيك اللي نروح نرفد ديك la somme الكبيرة ونشريها ravitaillement كيما هاك، نشريها حاجة اخرى نتوما ولا نتيا ولا واحدة اخرى. ولا الفرماج هذا الفرماج صح، هذا ماشي فرماج، هذا غير تحضيره، هادو غير تحضيره، مازال ما شريتش فرماج نيشان يعني صراحة. اللوز هذا كيما قلت لكم كل مرة نشري شوية. راح ندير لكم ان شاء الله باذن الله، راح ندير لكم البصيله وندير لكم شباح السفرة ان شاء الله باذن الله. ربي يكتب كل شيء راح نبارطاجيه معاكم. صاي خواتاتي. والطونه هذه تاني شريت، هذه شريتها وقيله 70,000 واه. والديول، المهم حوايج خفاف اللي كنت خاصين زدتهم هنا. هذا ال mixeur هذا بزاف تستعملوه البنات في les génoises، في les tartes، في الحفايس هادو. المهم لا بغيتو نقول لكم اشروه، وان شاء الله باذن الله. هاد القابسه دير même pas 20,000، كانت بكري قابسه كبيرة دير 20,000 تاع رطال. وهذه القابسه اللي راكم تشوفوا فيها هذه même pas 20,000، هذه 19,000، الوزن تاعها 150 غرام. بكري كانت القابسه تاع رطل كانت دير 20,000، وهذه فيها 150، 100 واه 150 غرام دير ب 19,000. المهم mixeur هذاك اللي شفتوه كيما قلت لكم شروه، ما غاديش تندموا. ديروا في les cakes، ديروا في العفايس بزاف. دوك نوريكم واحد العفايس ولا اروع، غير شروه ما غاديش تندموا. شرو المحسن وشرو ال mixeur، راح نبارطاجي معكم ان شاء الله وصفات رائعة. هنا بالنسبة للسلق راني قلت لكم للسلق. بالنسبة للديول راني شاريه العائلة وجداتي. المهم راني شاريه عندي quantité واحدة اخرى، انا وريتكم غير هادو. هادي دير 9000 والاخرى دير 11,000 ولا 12,000، والله ما عقلت، بين ال 11 و 12. المهم حوايج خفاف ظراف كيما تعرفوا. المهم انا بغيت نشارك معكم، على بالي قالك اللي عنده كل يوم عيده، واللي ما عندهاش معليش يخطف غير بالحاجة، واللي فاته السنة ان شاء الله العقوبة العام الجاي. وخواتاتي وبنياتي نقول لكم ما تقنطوا حتى على حاجة، الحاجة كاع اللي تقدروا تجيبوها نتوما ما تقنطوش عليها. الانسان يقنط غير على صحته الا راحت، هذا ما كان. وما كل شيء هون، كي تاكلي كي ما تاكليش غير كيف كيف، الماكلة والنار ما ليها عبر. الحاجة اللي نقول لكم عليها خواتاتي ما تقنطوش رواحكم. شوفوا كي كاين كي ما كاش، قلت لكم ونقولها لكم ونعاود لكم، تقنطوا على صحتكم لا راحت. الانسان مادام صحته حتى حاجة ما تغيضه. هذا كيما شفتوا الزبدة ولا الدهان ولا المارغرين ولا الصال. المهم هادوك تاني شريتو، راح ندير معكم واحد التحضيرات. المهم هاد الحوايج اللي راكم تشوفوا فيهم ان شاء الله باذن الله يا ربي عطانا عمر وعطانا صحيحه راح نبارطاجيهم معكم قبل رمضان. الحوايج اي حاجة راح نديرها راح نبارطاجيها معكم. هذا ال fondant اللي تبغي زعما تخدم به الميلفاي ولا عفاي. المهم الحاجة اللي نديرها راح نبارطاجيها معكم، اي حاجة اللي نديرها راح نبارطاجيها مع خواتاتي وبنياتي وصحاباتي. ونشكر الاخوات اللي راهم يجربوا الوصفات تاعي، نشكركم بزاف بزاف، ونشكركم على الشكر تاع القريوش اللي شكرتوني، كاع شكرتوني وكاع عجبكم. نقول لكم ان شاء الله تشوفوا غير تجربوه، على بالي باللي كاع يخرج لكم خير من تاعي ان شاء الله. وان شاء الله باذن الله راكم تسالوني تاع الوصفة الكيله الصغيرة، الوقيته ان شاء الله اللي ربي يكتب راح نبارطاجيها معاكم باذن الله. والله المهم هادو هما الحوايج اللي زدتهم في كرتونة رمضان اللي راح نديرو بهم تحضيرات رمضان ان شاء الله باذن الله يدخل علينا بالصحة والهنا. هذا ما كان خواتاتي، يعني حاجة خفيفة وحاجه قليله. ان شاء الله راح نبارطاجيها معكم. على باليش وين راح الفيديو نحطه، المهم فين ما حطيته هذاك هو اللي وصلت هنا. نقول لك مع السلامة، دمتم في رعاية الله وحفظه.